اذا مازالكي تعزي على لاباط فيتي ولا ما تنجحلكش ولا عندك مشاكل بزاف فيها ولا عمرك ما درتيها، لازم تشوفي هاد لا فيديو. راح نوريلك فيه اسهل طريقه لصنع العجينه المورقه. على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين. راح نديرو في لا فيديو تاعنا اليوم العجينه المورقه اللي عندي فيها خبره تاع اكثر من 23 سنه. راح نعطيها لكم بطريقه مبسطه خصوصا للمبتدئات. جامي ديري هاد الوصفه وما تنجحيش فيها، اكيد اكيد ان شاء الله تنجحي فيها. واذا حبيتي ديريها كمشروع رمضان ان شاء الله الا كتب ربي هذه هي الوصفه اللي تساعدك. هنا جبت كيلو تاع الفارينه، درت له مغرفه ونص تاع الملح. المغرفه تكون تاع القهوه ماشي هذيك تاع قهوه حليب، ماشي هذيك تاع الصغيره. وزدت معها الماء لازم يكون بارد، ولا كيما دوكا رانا في فصل الشتاء نديروه من الغوبيني يعني من الحنفيه. واذا كنا في فصل الصيف لازم نجيبيه من الثلاجه. فوالا كيما قلت لكم هاد الوصفه ناجحه 100%. هاد الوصفه ما تخليهاش تريح، ما ديري بها والو، يعني ديريها تخدميها ديريكتومون وتبداي ديري بها الوصفه اللي حبيتيها. هذا ما كان سهله بزاف، راح نعطيها لكم قلت لكم بشرح مبسط، يعني اللي ما تفهمش راح تفهمها اليوم. اكيد اكيد اكيد. وراح نعطيكم فيها تاني لي زاستوس ماشي غير في العجينه المورقه، حتى كيفاش طيبيها كيفاش تنجح لك. باسكو كاين اللي تتعجن لها يعني لاباط تكون ناجحه مي كي تجي طيبها تعميها. الوغ شوفوا انا وجدت العجينه تاعي تكون طريه، ما ديريهاش طريه بزاف راح تغلبك، وما ديريهاش يابسه راح تغبنك تانيت. الوغ واش ندير انا؟ حبيت نطمها فقط. هذا درت لها شغل مانيش نعجن فيها، راني نطم فيها فقط في السطح العمل بلان دو طرافاي تاعي كيما راكم تشوفوا. وما نخليها تريح في حتى ايطاب، يعني زعما باش تعطيني الطوع ولا كيما نقول لكم. وكيما شفتوا النتيجه اللي راني نخدم بها دائما. هاد العجينه اللي ما تخطينيش، قلت لكم باللي عندي فيها خبره تاع 23 سنه. هنا شوفوا غطيتها سي جوست باش نروح نغسل يديا باش ما تقشرليش ولا عفسه هكذا. ونكمل نخدم فيها عادي نحلها. هنا لازم تتبعوا كامل واش نقول لكم حتى نهايه الفيديو، باسكو على في او كور تاع لا فيديو راح نعطيكم النصائح قلت لكم باش تنجح وتجي مفخفخه وما تجيكمش معجنه لداخل. الوغ نبداو بالعجينه اللي هي لازم تفتحوها. حاولوا غون ماكسيموم ديروها مربع ماشي مستطيل، ولا درتوها مستطيل معليش مي سيي وديروها مربع باش تساعدكم في في لي تور تاعها. فوالا شوفوا انا كيفاش راني انحل فيها. حلوها الارتفاع تاعها ميم با 1 سنتيمتر، يعني ناقص 1 سنتيمتر، ناقص شويه واحد 7 مليمتر ولا. شوفوا لي انا هنايا كيف فتحتها مربع كبير. انا شوفوا راح نعطيكم الطريقه اللي تعلمت بها زمان. حنا هكذا تعلمناها. نجيبوا لا مارغارين تاع الفيتاج، الوزن تاعها 500 غرام. ديروا اي نوع تاع يعني تاع الفيتاج تكون مليحه مجربينها ولا. نقطعها قلت لكم بهذه الطريقه. من الافضل تكون درجه حراره الغرفه ما تكونش بارده، ابار في الصيف لازم تكون في الثلاجه مده تخرجيها مده 5 دقائق وتخدمي بها. شوفوا انا كيفاش راني نوري لكم هنا. راني نوري لكم زعما هكذا بالموس هكا ماشي نقطع ولا، مي لازم ديروها في جانب واحد من هذاك المربع وتقطعوها كامله. هذيك ال 500 غرام ديروها كامل، باسكو كاين اللي يدير قل مي نديرو نتوما هكذا. كاين حتى اللي يخدمها بالزيت. كاين هذيك تاع سا ديبون كي تشريها تاع من برا الجاهزه، هذيك دي فوا تلقايها مليحه دي فوا تلقايها عيانه. مي انا نعطيكم هذه الطريقه ناجحه، سورتو الا خدمتي بها مشروع. اللي تجربها يعني اللي تدي من عندك مره اكيد راح تزيد تعاود تدي من عندك، باسكو ناجحه. حنا نحوسو توجور كي نشرو حاجه نلقاوها هايله نبقاو توجور نشرو من عند هذيك لا مارك ولا من عند هذوك الناس. شوفوا انا كيفاش راني ندير. قلبتها هذاك المستطيل تاعي راني نحاول نحل فيه كامل هذاك. قلت لكم كاين يديرها في لاغاب هذيك لا مارغارين، وكاين اللي يحلها في البابي كويسون يعني في ورق الزبده ويحطها. انا وريت لكم قلت لكم بالطريقه اللي نعرفها واللي عندي خبره فيها، يعني ما نقدرش نبدل طريقتي بيسك ناجحه علاش نبدلها. فوالا قلت لكم هاد الطريقه ما راحش نخلوها تريح هكذا باش ما تعجزوش عليها. كاين بزاف اللي يعجز على لاباط فيتي غير على جال كيخليها تريح وما يتلفلو الحساب، بعد يولي يحسب ويدير في الورقه وايتو. بزاف عندي مشاكل هكا يجوني في الخاص هكذا. شوفوا انا درت لها هذه تورن دوبل تور. فوالا باسكو كاين بزاف اللي يخدم تورن سامبل، كاين اللي يدير لك خطره دوبل تور خطره تورن سامبل، فهمتوا؟ الوغ نتوما ديروا دوبل تور.
انا حندير دوبلو تور. كي ندير دوبلو تور نقلب هذيك الفتحه من الفوق، راح نوري لكم تاني في لا فيديو كيفاش واش راني نقصد. الفتحه هذيك اللي تجي من الفوق الا درتيها الخطره الاولى من الفوق تقعدي توجور ديريها من الفوق، والا درتيها المره الاولى من التحت تقعدي توجور من التحت، ولا درتيها على الجانب وهي رايحه. هنا كي نبدا نحل فيها نحلها توجور يعني دائما على شكل مستطيل هكذا باش يجينا فاسيلمون هذاك الدوبل تور. ما ديروش تورن سامبل كيما راني نقول لكم، ديروا توجور دوبل تور. ها وليك الدوبل تور تاعنا. ودائما كي تكوني تخدمي الا كاينه فارينه زياده ولا نحيها بيدك ولا نحيها بالفرشاه هكايا. فوالا شوفوني انا واش راني ندير. راني حنديرها للمره الثانيه، نزيد ندير غير شويه فرينه من تحت باش ما تلاصقليش. سورتو في الصيف تولي تذوب. هاي ليكم الفتحه اللي كنت نهضر عليها، هذيك توجور تجي من الفوقه، كيما قلت لكم لا درتوها من التحت تقعد توجور من التحت، يعني تبعوا المره الاولى كيفاش كانت الفتحه. فوالا انا حليتها هذه للمره الثالثه، يعني نديرها 4 خطرات 4 فوا تورن دوبل تور. ما ديروش تورن سامبل، كاين يدير 5 خطرات، كاين يدير 3 خطرات، كاين يدير خطرات تورن سامبل، كل واحد كيفاه. انا راني قلت لكم دوبل تور 4 خطرات، ما تزيدوا عليها ما تنقصوا عليها. الا درتو الملفاي ديروها 6 فوا دوبل تور، يعني 6 خطرات دوبل تور. على هذه تصلح ثاني للملفاي. انا كي تعلمتها نطيبوا بها كلش، يعني نديروا بها كامل حتى التحليات. شوفوا اليوم ما حبيتش ندير لكم بها كاش حاجه مملحه، ولا عطيت لكم لا باز اللي تحب تتعلم لي، يعني مرفع تشريها وتخدم بها المملحات، وحبت تخدم هي وحدها في الدار الوغ ديريها. شوفوا هنا كيفاش جاتني ما شاء الله. هنا نقسمها على 2، تحبوا تقسموها على 4 تخبوها في المجمد، تحبوا هكذا تبيعوها. هذه كيلو فارينه 500 غرام تاع لا مارغارين دارت لي انا قريب 2 كيلو تاع لاباط فايتي، باش تعرفوا سعر البيع وكيفاش تخدموها. شفتوا الفيطاج تاعها. هنا فقط نعطيكم النصيحه كيفاش طيبوها. لازم يكون الفوق تاعك 200 درجه، يكون سخون 200 درجه. غير تدخلوها في الفوق، غير تطلع لكم لاباط فايتي نقصوا لها الى قريب تحت النص درجات. هذه النصيحه الثانيه. النصيحه الثالثه الصفار البيض لازم يحبطش على الجوانب. هذا ما كان، وهاي لكم لاباط فايتي تاع نهار اليوم. ان شاء الله تدعموا القناه، يعني على الاقل تجربوها، تدخلوا لي رايكم في التعليقات وتستعملوها كمشروع ان شاء الله تسترزقوا بها. وهذه كانت اول وصفه من مشاريع رمضان. تلاقى فيديو اخر، يلا مع السلامه.